مرحبا، أنا شام عمري 18 وأنا جنى عمري 14. نحن المؤسسين لشركة ساكورا، نعمل ألعاب تعليمية لنخلي التعليم أكثر متعة وتفاعلية. واليوم رح نحكي لكم قصتنا. بدينا زي كل الأطفال منضيع كل أيامنا بحديقة قريبة من البيت، منعمل ولا شيء، حرفياً ولا شيء. ومرت الأيام وكبرنا بنفس الحديقة بنعمل الولا إشي. كنا نعمل شوية أشياء غير زي إلقاء الشعر والكونغ-فو، بس لسه كل أيامنا كانت ضايعة، فأبونا شجعنا نجرب إشي جديد، وكان دايماً يحكي من يهاب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. ب 2015 قررنا نغير شي حيال الموضوع، فبدينا نتعلم ونجرب أشياء جديدة. كان أول خيار هو الإعلام، كنا نغطي موضوعات تتعلق بالأطفال ونعمل مقابلات مع أشخاص يعنى مجالهم بمجال الأطفال. اشتغلنا مع وكالة الأنباء القطرية، وكالة سواليف الإخبارية، وغيرها من الوكالات المحلية واللي على مستوى الوطن العربي. وإحنا بنشتغل بالصحافة بدينا بمجال التعليق الصوتي والدبلجة ب 2016. كنا نحط صوتنا على الكرتون أو على البرامج العائلية عشان اللي بيحضروه بالعربي يسمعوا صوت عربي. كنا نشتغل مع DW دوكيومنتري، جيم تي في، يونيسف، وعالم ضاد. أول مشروع اشتغلنا عليه هو فريق الغرائب أود سكواد، بحكي عن مجموعة من الأطفال اللي بيحلوا المشاكل حول العالم باستخدام الرياضيات. فإذا حضرتوا فريق الغرائب باللغة العربية رح تلاقوا أصواتنا فيه. ماذا تنتظران؟ اذهبا! وإحنا بنشتغل بالصحافة كمان لقينا أكاديمية بتعلم الأطفال البرمجة ب 2016، وأنا بديت أتعلم هناك. تعلمت سمول بيسك، جافا، جافا سكريبت، HTML وشوي CSS. ب 2017 وجهنا والدنا لننمي مهارات مش أي حدا عنده إياها، حتى نكون نتنافس مع عينة قليلة من الناس ونقدر نكون رائدين بمجالنا. عشان هيك بدينا ودخلنا مجال صناعة الألعاب، وأكيد يعني ألعابنا الأولى ما كانت بتجنن ولا ألعابنا الأخيرة. أوكي. بس ألعابنا الأولى ما كانت بتجنن. هاي كمثال عملناها ب3 أيام بجيم جام، وكل الأسيتس كانوا مسروقين من أفلام ديزني. أنا كنت المبرمج وشام كانت شام كانت الحدا اللي بيسرق الآرت وبيختار أيها أحسن من الثاني. وشام رح تصير عمرها 18 عن قريب، فديزني رح يعتقلوها إن شاء الله. حتى لعبتنا الثانية كانت بتحكي عن عالم مجنون حول الروبوتات لروبوتات شريرة، فنحن لازم نحبسهم ونوديهم للفضاء. بغض النظر عن الأفكار، بس حابين ناخدكم برحلة تطورنا بصناعة الألعاب. هلا بكفي عن ألعابنا الرائعة، لازم نرجع شوي للقصة. بدينا ساكورا جيمز لأنه حبينا نجمع كل هاي المهارات اللي اكتسبناها من كتير مجالات، فحبينا نعمل محتوى باللغة العربية، محتوى يفيد الناس ويغير بالمجتمع. للأسف نحن طلاب مدارس وبنعرف قد ايه التعليم فيه تنقيل وتلقين وغير ممتع. بنروح على المدرسة كل الهدف هو نحفظ، ونهاية العام نسمع اللي احنا حفظناه وبس. الهدف مش هو إنه نتعلم، فحبينا نغير شي حيال هذا الموضوع. عشان هيك صار وقت تلتقوا قرمزي. قرمزي هي أول لعبة تعليمية عملناها ب 2017 للأطفال الناطقين باللغة العربية. بتعلم أشكال، أحرف، ألوان وأرقام بعربي وإنجليزي. تتعلم عن طريق إنكم تسمعوا إشي بعدين تسحبوه لصندوق الجواب. فيه ميزة بتخلي الطفل يقدر ياخد سيلفي أو صورة مع شخصيات بكل مكان بيروح فيه. ب 2018 قرمزي كانت جزء من مسابقة عالمية The Big Indie Bitch، والحكام عجبتهم قرمزي عشان هيك أخذت المركز الثاني بهاي المسابقة. كمان كانت مرشحة ل The Rockies Awards Young Guns. كمان هذا مشروع تعليمي تاني اشتغلنا عليه مع أكاديمية بريطانية عشان نعلم الأطفال كيف يتواصلوا مع أقرانهم. مجموعة من الألعاب التعليمية لتساعد المعلم بالحصة، بتعلم الألوان والأشكال والأحرف والأرقام مع أكاديمية عمان الدولية. لعبة تانية عشان تعلم مهارة العمل الجماعي. هلأ صار وقت نحكي لكم عن المشاريع اللي تعاوننا فيها مع مؤسسات. بدءا بلعبة شوي قريبة من تقاليدنا، بدك تهدف فيها كرات الجميد على طنجرة. والجميد هو يعني اللبن المجفف اللي بنستعمله لما نطبخ المنسف، والمنسف هو الطبق الرئيسي بالأردن أو التقليدي. تجربة أكثر من خيالية مع متحف الدبابات الملكي لعمل مجموعة من الألعاب لتحسن جولة الزائرين داخل المتحف. كمان مشاريع عملناها زي قوقعة، عملناها بزنقة جيم جام ب 2018 ب3 أيام عن سلحفة سحرية ملونة بدها تنقذ بنتها من المكعبات الشريرة اللي بدهم يسرقوا ألوانها.
بنحب نخلي شغلنا واقعي. قوقعة كانت مرشحة لإنترناشونال موبايل جيمز أوردز IMGA، الجوائز العالمية لألعاب الموبايل، وفازت مركز أول بزنقة الألعاب زنقة جيم جام. كمان سمو، زمرد، سكرة. وإعمار هو مشروع اشتغلنا عليه عشان نعطي اللاجئين الأمل إنه يوماً ما رح يرجعوا أوطانهم ويعيدوا إعمارها. منذ 2018 عم نشتغل مع ناشرين عالميين حول العالم لننشر ألعابنا الهايبر كاجوال، وكان أبرزهم فودو. وهاي هي ألعابنا الهايبر كاجوال المفضلة زي تاك تاك، فيلب، باونسي، مايكروميلز، ووتر ويرز. في كمان ألعاب قديمة زي صنوبرة، شرنقة، ستيكي، وحدلقة. مخبينهم ما رح تلاقوهم حياتكم كلها. زونا، زاكوري. ب 2018 صرت محترفة ومعتمدة من شركة أوتوديسك بروفيشنال سيرتيفايد ببرمجية أوتوديسك مايا. أعداد الناس اللي معهم هاي السيرتيفيكيشن كتير قليلين حول العالم، حتى بالأردن في 3 وأنا وحدة منهم. ب 2019 انضمينا لمركز التميز للريادة والابتكار Center for Innovation and Entrepreneurial Excellence. حديثاً كنا جزء من البرنامج الوثائقي Womenpreneur Tour، بغطي قصص سيدات رائدات حول الوطن العربي. قصة ساكورا انحكت بوسائل الإعلام وانكتب عن ألعابنا بمواقع إلكترونية عن الألعاب حول العالم. من أول ما بدينا رحلتنا في صناعة الألعاب كنا كتير مهتمين إنه ننشر الأشياء اللي بنتعلمها للكل، خصوصاً البنات. عشان هيك أعطينا خطابات تحفيزية في Pocket Gamer Connect، مايكروسوفت، The Global Summit، و Girls Make Games. كمان من وقت ما بدينا كنا مركزين على واحد من أهم أهداف Sustainable Development Goals، أهداف التنمية المستدامة، وهو Quality Education، جودة التعليم. كمان أعطينا ورشات عمل في Gaming Lab و TechWorks عن صناعة الألعاب. هلأ أكتر شيء متحمسين نحكي لكم عنه كار جيرل جراج. ل6 أشهر الماضي كنا عم نشتغل على مشروع مع ناشر عالمي ونشرناه حديثاً. كار جيرل جراج لعبة ترفيهية تعليمية بتعلم السيدات بطريقة ودية ومريحة كيف يصلحوا سياراتهم. سعيدين بالتنوع الموجود بهاي اللعبة. لتكونوا جزء من قصتنا اعملوا سبسكرايب على يوتيوب واعملوا لنا فولو على انستغرام. بس هيك، سلام. We did it. فإذا حضرتوا فريق الغرائب باللغة العربية، فريق الغرائب، مرحبا، ب 2017 يلا ابتسمي زي البشر.